Hello, my dear first prep student. Today our time with our science lesson تحت رعاية وإشراف وزارة التربية والتعليم. النهاردة إن شاء الله we are going to start new unit, new information about new branch of science. You took before for first term a big branch about chemistry and a big branch about biology. Today inshallah we are going to start new branch which is physics. طيب معنى ايه يعني ايه physics؟ مين هي العلم ده؟ مين السبجكت ده؟ مين الساينتفك برانش ده؟ Physics means nature طبيعة. يعني ايه؟ You are going to study everything happened in your life, in the nature. أي حاجة ربنا خلقها facts موجودة احنا هندرسها ونشوفها ونشوف بتيجي ازاي وازاي ربنا سبحانه وتعالى عملها. العلم ده علم جميل جدا جدا الفيزيكس، هنتكلم عليه in details وهنتكلم على points كتيرة جدا جدا في النهاردة. Before starting talking about this branch, scientific branch, عايزة أسألكوا سؤال مهم جدا. You took before في الفيرست term انتوا خدتوا ان matter is everything that has mass and volume. And I know quite well that most of you يعني imagine أو تخيل إن كل حاجة موجودة في حياتنا in our life هي matter، لأن مفيش حاجة ما عندهاش mass و volume. صح؟ فكرتوا الكلام ده ولا لأ؟ أنا عارفة إن كتير منكم فكروا كده، لكن الحقيقة لأ، هو في حاجات ملهاش mass و volume بس موجودة وليها evidence. يعني إيه evidence؟ في حاجات بتثبت إنها موجودة. طب like what؟ like الانرجي. يعني مثلا لو إحنا فكرنا if you think about electric energy، الالكتريك انرجي بتعمل حاجات كتيره جدا. كان اوبريت موتورز، كان لايت اللامب، بتعمل لايتنج، بتعمل موفمنت، بتعمل حاجات كتيره جدا. but it is ايه invisible. يعني ايه invisible؟ cannot be seen by your naked eye. انت ما بتشوفهاش. حد فينا بيشوف الالكتريستي؟ لا طبعا. طب ايه كمان؟ المagnetic انرجي. حد بيشوف المagnetic انرجي اللي بتعمل اتراكشن للباديز؟ مثلا لو انا معايا ماجنت مثلا ولا اي حاجه، محدش بيشوف الكلام ده خالص، مش موجوده. الويند انت بتحس بيها بس هي انت بتشوفها؟ تقدر تشوف ان هي موجوده؟ برضو لا. فما في حاجات ملهاش ماس وفوليوم، it is not a matter بس exist in nature، هي موجوده. زي ايه؟ زي مثلا الانرجي مثلا والفورمز بتاعت الانرجي. وزي ايه كمان؟ زي الفورس. ايه الفورس دي؟ القوه. اي حاجه فيها قوه كان كوز ايه؟ الفورس كان كوز ايه؟ كان كوز موشن. يعني ايه موشن؟ يعني بتعمل حركه. طب يعني هو ده موضوعنا النهارده؟ هو ده موضوعنا النهارده. طب النهارده هنتكلم على النيو برانش which is physics، هنتكلم على الفورس والموشن. يلا بينا يلا بينا. lesson 1 fundamental force in nature. يعني ايه fundamental يعني الفورس الاساسيه، القوه الاساسيه in our life in nature. طيب مين هي الفاندمنتال فورسز دي؟ انت you may ask yourself الفورس which cause some phenomena. في ظواهر كتيرة جدا. زي ايه؟ انت بتشوف ايه؟ اللايتنج. بتشوف ايه؟ بتشوف البرق، وبتشوف الساندر الرعد بتسمعه، والويند موشن، والارث which pulls body او object toward it. بتشوف ايه كمان؟ بتشوف الجنريتنج اوف الكتريك كارنت، بتشوف ان في الكتريستي، الكلام اللي احنا قلناه في الاول، والفاير. وبتشوف كمان او بتسمع ان في حاجه اسمها نيوكليير بومب وهيدروجين بومب. ايه النيوكليير بومب والهيدروجين بومب؟ القنبله الذريه، النيوكليير بومب. ايه دي؟ بتيجي منين؟ دي بتيجي من certain energy او force found inside the nucleus of the atom. يعني النيوكليوس اللي جوه الاتوم ده بيبقى storing energy. طبعا storing very very huge and massive energy. اسمها ايه؟ اسمها nuclear energy. طب why we call it nuclear؟ because it is found where inside the nucleus between البروتونز والنيوترونز اللي احنا درسناهم قبل كده. يعني ده storing very very large amount of energy. طبعا. لك ان تتخيل بقى ان الانرجي which is stored inside the nucleus دي I can use it to generate electricity. I can use it in military purpose. يعني ايه military purpose؟ في حاجات عسكريه نعمل منها قنبله ذريه، نعمل منها I can use this type of energy
أو this type of force which is found inside the nucleus of the atom في الميديكال فيلد، إن أنا أعالج بيها أمراض خطيرة زي الكانسر وحاجات زي كده. هنتكلم طبعا in details في الحاجات دي. طيب تعالوا نشوف كده. When you analyze، لما نحلل these force we find that these force are belong to 3 main division. هم 3 force موجودين، وبيحصل بقى ان هم بيتفرعوا لبرانشز كتيرة جدا. مين هو؟ أول حاجة gravitational force. يعني إيه gravitational force؟ gravitational force يعني الفورس of gravity اللي هي بتعمل pulling إيه للبادي toward إيه؟ toward the earth، toward the core of the earth، السنتر بتاع الأرث. اسمها إيه؟ اسمها gravitational force. طب في تاني غيرها؟ طبعا الإلكترومagnetic force. الإلكتريستي is accompanied by magnetic force. يعني ما فيش أبدا electric field إلا لما تلاقي accompanied to this electric field magnetic field. يعني ما فيش كهرباء من غير ما يكون حواليها ماجنتيزم، حاجة بتعمل attraction force، وهنتكلم في القصة دي. طب إيه كمان؟ النيوكلير فورسز. إيه النيوكلير فورسز؟ دي الفورس اللي موجودة جوه النيوكليوس اوف اتوم. طب هي دي بتطلع انرجي، دي أقوى انرجي فيهم، أقوى من الجرافيتي والإلكترومagnetic فورس، أقوى بكتير، وهنتكلم برضو عنها in details. طيب تعالوا نشوف كده. If you look at a static object around you such as book، يعني ايه؟ يعني انا حاطه بوك، حاطاه على التيبل ده. البوك ده وهو في الوضع بتاعه ده هو static. يعني ايه static؟ static يعني ما بيتحركش يا ولاد. انا عندي كلمتين او 2 words you should know it quite well، static and dynamic. يعني ايه static؟ static يعني جسم ثابت cannot move. طب dynamic لا، dynamic can move everywhere. اوكي؟ يعني هما الاثنين عكس بعض. لما اقول لك static يعني body at rest، body can't move. طب لما اقول لك dynamic لا، ده بيتحرك. اوكي؟ طب انا بتكلم على ايه؟ على بوك، على اي حاجه محطوطه on the table it is static، ما بتتحركش unless ايه؟ unless an external force act on it. يعني ايه؟ لما تيجي فورس، لما اجي انا ازق الكتاب ده انا هحركه، لكن من غير الفورس مش هيتحرك. يعني معنى كده ان في ريليشن ما بين الفورس والموشن؟ طبعا. طب ايه هي الريليشن؟ الريليشن ان الفورس كان كوز موشن، يعني اي حاجه بتتحرك محتاجه فورس انها تعمل لها بوش. طيب why do these objects remain static؟ ليه الاجسام دي كلها بتبقى رست؟ عشان ما فيش فورس اكت اون ات طبعا. طيب غير كده if you kick the ball gently by your foot، يعني ايه؟ لو في كوره وجيت شطها برجلك هيحصل ايه للكوره دي؟ it will move. طب before kicking the ball هي هتمشي؟ اكيد لا. بصوا كده على الصوره دي. طيب انا هسال سؤال تاني. كلنا طبعا بنلعب فوتبول وبنلعب كوره، وفي ناس كتير بتلعب العاب تانية، صح؟ بتلعب هاندبول، بتلعب فولي بول، بتلعب العاب تانية. طيب if you kick the ball by your hand or by your leg، وكل ما الفورس اللي بتديها للبول دي بتزيد، بيحصل ايه للموفمنت بتاعت الكوره دي؟ مش بتعمل موفمنت اكتر، بتتحرك اسرع، بتتحرك اقوى. كل ما تزود الكوره الفورس دي على الكوره، ايه اللي بيحصل؟ اللي بيحصل ان الموفمنت بتبقى اعلى، السرعه بتبقى اقوى او اكتر. اوكي؟ طيب why do this object move؟ تفتكروا ليه؟ طبيعي طبعا. ليه هم بيمشوا او بيتحركوا؟ بيتحركوا علشان في فورس and external force act on it. طب لو انت بقى حبيت تعمل بوشنج لبيج وول، يعني ايه بيج وول؟ يعني ازق حيطه كبيره، هقدر ان انا احرك الحيطه؟ لا طبعا. ليه؟ because my force is not suitable to push or to move this wall. يعني انا مش مناسبه، قوتي مش مناسبه انها تحرك الوول اقوى مني بكتير. طب ايه كمان؟ what do you observe if you push a wall؟ طبعا هو مش هيتحرك لان your force is not proper، it is not enough to move this wall. طيب لو انت بتتفرج على ماتش فوتبول، بتشوف طبعا البلايرز بيعملوا ايه؟ بيعملوا بوشنج او بيزقوا الكرة براسهم، مش كده؟ by their head. when the attacker kick the ball by his head، ايه اللي بيحصل؟ هو بيغير الدايركشن بتاعت الكورة، مش كده برضو؟ طيب what is the effect of as attacker head pushing the force on the ball direction؟ شايفين الصورة دي يا اولاد؟ ايه اللي بيحصل؟ اللي بيحصل ان البلاير ده بيغير الدايركشن، بيخليها تتحرك في دايركشن تاني خالص. خلي بالك دي حاجات بسيطة جدا موجودة around us everywhere، بس انت بتبقى شايفها وعارفها، بس انت مش بتلاحظها.
يعني ايه؟ يعني الكلام اللي احنا بنقوله ده كلام بسيط جدا جدا، بس انت لازم يعني if you want to deal with science you should be a good observer. يعني ايه good observer؟ يعني تبقى ملاحظ للحاجات دي وتسجلها وتاخد بالك منها. طيب هديلك اكزامبل بسيط قوي وفكروا فيه. كلنا طبعا عارفين القصة بتاعت العالم very very famous scientist نيوتن. نيوتن ده scientist very famous to work in physics and mathematics. طيب هو كان مشهور قوي؟ طبعا مشهور جدا، ومن 300 400 سنة ولحد دلوقتي احنا بندرس الثيوريز بتاعته. طب هو مشهور ليه؟ ليه نيوتن مشهور قوي؟ اشهر رول او اشهر ستيتمنت هو قالها ان في حاجة اسمها gravitational force. طب يعني ايه gravitational force؟ gravitational force يعني force of gravity بتشد pulling ايه؟ pulling الاوبجكت toward ايه؟ toward the earth اللي هي الجاذبية. طب هو عارفها ازاي؟ he was sitting under a tree. كان قاعد تحت ايه؟ قاعد تحت شجرة. طب ايه اللي حصل؟ اللي حصل ان في apple falls on his head. طب يعني ايه falls on his head؟ يعني نزلت على راسه. طيب هو فهم ايه؟ هو فهم ايه ان الابل نزلت على راسه؟ كلنا حاجه زي كده بتحصل لنا كتير. هو فهم عشان هو جود اوبزرفر وبيفكر تفكير ساينتفك ان كل الاوبجكت اللي ربنا خلقها كلها بتنزل towards the earth. يعني ما فيش حاجه بتتحرك عكس اتجاه الارض، ما بتطلعش من تحت لفوق، كله بينزل من ايه؟ من upward ل downward. طيب ليه؟ علشان في certain attraction force pull بتسحب ايه؟ الباديز toward ايه؟ السنتر اوف ذا ايرث. وقال ان الاتراكشن فورس دي اسمها الفورس اوف جرافيتي. هو اول واحد قالها، مع ان احنا كلنا بنشوف الكلام ده، وكلنا يعني بناخد بالنا كل الباديز بتنزل toward ذا ايرث. يعني ما فيش جسم بيتحرك عكس اتجاه الارض لفوق، من تحت لفوق مثلا، كله يعني from upward to downward. طيب يعني هو قدر يسجلها رغم ان الموضوع بسيط جدا، واتبنت عليها بقى ثيوريز كتيره جدا وعملوا منها حاجات كتيره جدا، رغم ان الفكره بسيطه قوي قوي وكلنا ممكن نتعرض ليها. بس هو كان جود اوبزرفر وقال لك كل الاجسام كل الباديز بتنزل ايه؟ towards the earth. طيب نرجع للكلام اللي احنا بنقوله. شايفين هنا she's trying to push ايه؟ to push الوول، لكن طبعا ما بتتحركش. ليه؟ لان الفورس بتاعت الهيومن is not ايه؟ it's not suitable to push the wall. وول اقوى منك بكتير. it is not proper. طيب conclusion بقى، هنستنتج ايه من الكلام ده؟ الاوبجكت move when a proper force act upon them. يعني الفورس دي تبقى مناسبة، يعني ايه؟ تبقى enough to move this ايه؟ object which work on moving and changing this object's direction. طبعا مش بس الدايركشن والبوزيشن كمان. طيب تعالوا نشوف كده الفورس. مين هو الفورس؟ ايه هي الفورس؟ ايه هي القوة؟ it is the effect يعني هي التأثير which change the body position which cause motion of bodies. هي external factor which act on the body and cause the motion of the body. هو بيقول لك it is an effect which change the object state from being static. واحنا قلنا يعني ايه static؟ static يعني ثابت at rest to motion. هو انا ممكن اشيل كلمة motion واحط كلمة تانية to ايه؟ to the dynamic state. يعني اقدر اقول من الستاتيك ستيت للايه؟ للدايناميك ستيت. or vice versa. يعني ايه vice versa يا اولاد؟ العكس صحيح. or change the motion direction او يغير الموشن دايركشن. اوكي؟ يعني ايه يغير الموشن دايركشن؟ يعني انت ممكن تبقى بتجري مثلا وتيجي مثلا حد يحاول يوقفك او يزقك بشكل جامد، ممكن يغير اتجاهك او ممكن يوقفك. اوكي؟ طيب يعني معنى كده ان الفورس هي external factor which acts on the body to change its state. لا اما يكون من الستاتيك state to the dynamic state or vice versa، يعني من الدايناميك للستاتيك state. وقلنا كلمة static يعني body at rest، يا body ما بيتحركش ثابت. وقلنا dynamics يعني ايه؟ move بالبادي. طيب gravitational force، فاكرين الكلام اللي احنا قلناه على نيوتن لما وقعت عليه الابل عمل ايه؟ تعالوا نشوف الكلام ده. الارث اتراكت اوبجكتس. الارث بتشد دايما الاوبجكت ده. انت تقدر تطير في الهواء؟ استحاله تقدر تطير. ليه ما تقدرش تطير؟ عشان انت جسمك تقيل، ما تقدرش.
لكن ممكن البيردز تطير. ليه؟ لان هي اولا عندها لايت بادي، يعني ايه؟ الجسم بتاعها خفيف، وعندها وينجز بتساعدها. طيب have a set of objects that differ in mass، يعني انا هجيب set of object فيها different masses، يعني هجيب ثلاثة object، واحد وزنه 1 كيلو، واحد وزنه 2 كيلوز، واحد وزنه 3 كيلوز، او العكس، ممكن 1 كيلو 5 كيلو or 10 كيلوز عشان يبقى الفرق بينهم كتير. and put them on the ground and try to lift them and to put it on a table. تعالوا نشوف ازاي كده. يعني هحاول احطهم على التيبل. طب which one will take more effort from you to lift them and put it on the table؟ ال1 كيلو جرام ولا ال5 ولا ال10؟ اقل واحد هياخد مجهود ايه او effort او هياخد فورس هو ال1 كيلو جرام، يعني الماس بتاعه قليل. طب اللي بعديه هيبقى ال5 كيلو جرام، هياخد منك مجهود بس هو اكتر من ال1 ايه كيلو جرام. طيب مين اللي هياخد منك مجهود قوي؟ الموست 1 ال10 كيلو جرام. يعني معنى كده ان كل ما الماس بيزيد بيحتاج مور effort، بيحتاج مور فورس تو ليفت ات طبعا. اوكي، يعني في ريليشن بين القصه دي؟ طبعا في ريليشن ما بين الفورس والماس. ايه هو الريليشن؟ ان كل ما الماس بيزيد الفورس اللي هو محتاجها بتزيد. الفورس which is needed to lift this mass increase. Try to lift each mass and put them on a table, beginning with the smallest one to the next in order. طيب conclusion، بص بقى الكلام اللي احنا بنقوله. The exerted work، الشغل اللي انت هتعمله، ال effort to lift an object increases when the object mass become greater. اوكي؟ طيب الobject attract، الearth attract object toward its center، هي دي which is known as weight. احنا دلوقتي يا اولاد هنتكلم على الويت. انا لما اقول لك كلمه ويت انت بتقول ده الويت بتاعي on the balance، يعني انا if I weigh my body، هوزن نفسي، هقف على الميزان، انا هنا بعرف الويت بتاعي. لا، هو حقيقه الكلمه دي خاطئه شويه. يعني ايه؟ انت لما بتقف على الميزان انت بتاخد الماس بتاعك. طب ايه الفرق ما بين الويت والماس؟ تعالوا دلوقتي مع بعض نشوف what is the difference between الويت and mass. يلا بينا، يلا بينا. يلا بينا يا ولاد نتكلم على الفرق ما بين الماس والويت. ايه الفرق ما بين الماس والويت؟ If I am talking about your mass, I am talking about the amount of blood and bones and system and organs found inside your body. يعني I am talking about ايه يا ولاد؟ I am talking about the amount of material inside the body. If I am talking about book, the amount of paper inside this book, I call it mass. طب الله، ايه هو بقى الويت يا مس شيرين؟ طب ما هو ده الويت. لا، ده مش هو ده الويت. طب تعالوا نشوف ايه هو الويت. احنا اتفقنا ان الماس هو الاماونت اوف ماتيريال، كل حاجه موجوده جوه الجسم. يعني مثلا تيبل، التيبل ده الاماونت اوف فود فاوند انسايد ذا تيبل ريبريزنت الماس وما بيتغيرش. طب ايه هو الويت؟ تعالوا نشوف كده. انا زمان قبل كده في الترم الاولاني قلت لك ان الماس ايكوال، الماس ايكوال ايه؟ الدنسيتي تايمز الفوليوم، فاكرين؟ طيب تعالوا بقى نشوف ايه هو الويت. لا، الويت اللي هو الوزن ايكوال الماس تايمز الجرافيتي. الجرافيتي، هي الجرافيتي دي موجوده؟ طبعا موجوده وليها قيمه، ليها فاليو. اوكي، يعني انا هنا بتكلم على ايه يا ولاد؟ بتكلم على الويت. الويت اكبر من الماس يعني يا مس شيرين؟ طبعا الويت اكبر لان انا بضربه في الجرافيتي. طب الجرافيتي دي بكام؟ هي جيفن؟ لا، ده رقم كونستانت. تعالوا نشوف ده ايه. ده الماس وده الجرافيتي. طب الجرافيتي دي يعني ايه؟ نيوتن، مستر نيوتن الساينتست العظيم اللي خدمنا ده، قال لنا الجرافيتي دي يا ولاد رقم ثابت، كونستانت نمبر. كام؟ 9.8 متر بير سكند سكوير، او ممكن approximately 10، يعني ممكن نكتبها 10، بس هو رينج ما بين ال 9.8 وال 10. يعني انا I can use it 9.8، يعني انا لما عاوز اعرف هنا، لو انا عارفه الماس اعمل لها مالتيبليكيشن بالجرافيتي دي في 9.8 تديني الويت. يعني الويت يا مس شيرين اكبر من الماس؟ طبعا اكبر بكتير. طب بقد ايه؟ بالمالتيبليكيشن ب 9.8. طيب ده ايه؟ ده هو الويت.
طيب انا علمتك حاجه قبل كده، قلت لك ايه؟ قلت لك لما يكون عندي اي رول في 3 items I can use this، هاخد ايه؟ هاخد التريانجل. يعني ايه تريانجل؟ يعني هستخدم التريانجل. ليه هتستخدم التريانجل؟ عشان لو طلب منك اي ايتم منه تقدر تطلعه. مين اللي هكتبه فوق؟ انا هكتب الويت فوق اللي هو ايه؟ اللي مكتوب هنا. ليه؟ لان دول ستريت لاين هيتكتبوا كده ستريت لاين جنب بعض. يعني هحط هنا مين؟ هحط هنا الماس واحط هنا الجرافيتي. تمام؟ طيب يعني انا اقدر اعمله كده بالتريانجل. طب ايه لازمته؟ هقول لك ايه لازمته. اصل انت لو انت عايز الويت هتخبيه كده، هيبقى عباره عن الماس في الجرافيتي as written here. طيب لو انا عايزه الماس، هخبيها اهو، هيبقى عباره عن ايه؟ عن الويت اوفر جرافيتي. يعني الماس ايكوال الويت اوفر جرافيتي. يس. وهنا معنى كده ان الويت ايكوال الماس في الجرافيتي. طيب تعالى بقى نشوف لو انا عايزه الجرافيتي. بس الجرافيتي هو رقم معروف، بس قانونا هو عباره عن ايه هنا؟ الجرافيتي هيبقى عباره، هخبي الجرافيتي، هيبقى الويت اوفر الماس. طيب تعالوا بقى كده نتكلم على اليونت of measuring each one of them. انا قلت لك ايه؟ قلت لك ان ده بيتقاس بالمتر بير سكند سكوير. مين دي؟ دي الجرافيتي. طب والماس؟ الماس بيتقاس بايه؟ بيتقاس بالكيلو جرام، اليونت اوف ميجرنج. طب الويت يا ولاد نسخه طبق الاصل من الفورس. الويت هو الفورس بالظبط، هو الفورس. طب يتقاس بايه؟ باي ذا سيم يونت. طب ايه اليونت بتاعت الفورس؟ فاكرين من الترم الاولاني ايه اليونت بتاعت الفورس؟ حد يقول لي؟ اليونت بتاعت الفورس هي النيوتن. طب يعني الويت بيتقاس بنيوتن؟ طب ليه نيوتن؟ انتوا ناسيين اللي هو ده نيوتن. هكتبها لكم عشان تعرفها، اللي هو ان كابيتال. انتوا ناسيين ان نيوتن هو اللي اتكلم على الجرافيتي، وهو اللي خدمنا وعمل حاجات كتير عظيمه جدا. عشان هو كان ايه؟ عشان كان عنده بروبرتي حلوه جدا. ايه هي؟ هو كان جود اوبزرفر. يعني ايه جود اوبزرفر؟ بيلاحظ كل حاجه مهما كانت بسيطه ويسجلها ويبني عليها، تبقى بيز ويبني عليها another scientific ايه؟ points. انا عايزاك تبقى عارف كويس قوي الديفرنس ما بين الماس والويت، لانها حاجه مهمه جدا. انا لو قلت لك يعني ايه كلمه ماس، هي الاماونت اوف ماتيريال found inside the body، اي بادي بقى في الدنيا. طيب يعني الاماونت اوف ماتيريال بس. طب وات اباوت الويت؟ لا الويت اكبر. ليه؟ لانك محتاج انك تعمل مالتيبليكيشن الماس في الجرافيتي. اوكي؟ الماس في الجرافيتي ريبريزنت مين؟ ريبريزنت الويت. طب الويت يا مس شيرين بيتقاس بايه؟ بيتقاس بالايه؟ بالنيوتن. والماس بالكيلو جرام، والجرافيتي بالمتر بير سكند سكوير. طب الجرافيتي دي ايكوال كام؟ ايكوال 9.8 متر بير سكند سكوير. يلا بينا نكمل، يلا بينا. عرفنا دلوقتي يا ولاد الفرق ما بين الماس والويت، بس لازم تعرف حاجة، ان الماس عمره ما بيتغير ابدا. الماس هنا on earth زيه بالظبط on moon، لكن الويت بيتغير. طب ليه بيتغير؟ لان on earth there is a gravity، في gravity on the earth. طب في المون في السبيس لا، هو ما فيش gravity، فمبيبقاش فيه ويت بتاعنا. يعني الويت بيتغير from one place to another. yes it can change from one place to another. طب what about the mass؟ لا الماس ما بيتغيرش عمره. ليه؟ لأن ال amount of material inside the body cannot change خالص. everywhere هي the same. طيب إن شاء الله بإذن الله next lesson we are going to continue talking about الماس والويت، و continue talking about solving problems about الماس والويت. See you my dear students. Bye bye.